بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الماتن رحمه الله، يقول: ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعة الشافعين من أهل طاعته ثم يبعثهم إلى جنته. وذكرنا أسباب الخروج من جهنم لأهل الكبائر، وأنها تكون أولا برحمة الله عز وجل، ثم بالإذن في الشفاعة فيهم للأنبياء والرسل والملائكة والوالدين وأهل الإيمان ومن يحق لهم الشفاعة. قال: وذلك بأن الله تعالى تولى أهل معرفته، أي أنه سبحانه هو ولي، أي ناصر ومعين من عرفه حق المعرفة وآمن به واتبع شرعه وكان من أهل التوحيد. قال: ولم يجعلهم في الدارين كأهل نكرته الذين خابوا من هدايته ولم ينالوا من ولايته، أي لم يجعلهم في الدارين، أي في الدنيا والآخرة، كأهل نكرته أي أهل الكفر الذين يعرفون نعمة الله عز وجل ثم ينكرونها، فعرفوا الهداية ولم يهتدوا، وعرفوا الملاية ولم ينالوها لشقوتهم وشقاوتهم. ثم قال المصنف بعد ذلك: اللهم يا ولي الإسلام وأهله، أي يا ناصر الإسلام وناصر أهله، لأن الولي هو الناصر، ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك به. نسأل الله يثبتنا وإياكم على الإيمان إلى يوم أن نلقاه. ثم يقول الماتن بعد ذلك، قال: ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. هذا منهج أهل السنة والجماعة في مسألة الصلاة والاقتداء بمن كان إماما كولي الأمر، سواء كانت الإمامة العظمى اللي هو ولي الأمر الحاكم، أو كانت الولاية الخاصة اللي هي كإمام مسجد مثلا ممن هو من أهل القبلة. فمنهج أهل السنة والجماعة هو الصلاة خلف والاتباع لهؤلاء الأئمة برهم وفاجرهم ما دام أنهم من أهل القبلة. قال: وهم بهذا يخالفون، أي هم بهذا المنهج الذي ذكروا عن أهل السنة يخالفون الخوارج وأهل البدع الذين لا يصلون إلا خلف من يماثلهم في العقيدة أو العمل، أو يعلمون بره وتقواه على شروطهم. يعني لا بد أن يعلموا من هذا الإمام أيا كان، لا بد أن يعلموا من قلبه تقواه وبره وصلاحه حتى يصلوا خلفه، وهذا ليس منهج أهل السنة والجماعة. ولذلك الحديث المروي عنه صلى الله عليه وسلم عن الأئمة الذين يؤخرون الصلاة عن مواقيتها، فقال صلى الله عليه وسلم: يصلون لكم فإن أصابوا فلكم ولهم، وإن أخطأوا فلكم وعليهم. وصح عن ابن مسعود أنه صلى خلف والي الكوفة الفجر، كان سكرانا فصلى بهم 4 بدل أن يصلي بهم 2، ثم التفت إليهم فقال: أزيدكم، تبغون أزيدكم على 4؟ فقال له ابن مسعود: والله ما زلنا معك في زيادة منذ أن توليت. نعم. ومع هذا كلام ابن مسعود عن هذا الإمام، إلا أنه لم يحمله فعله للكبيرة على مفارقة الإمام أو إثارة الفرقة والفتنة، فليس هذا منهج أهل السنة والجماعة، لأن في الفرقة والفتنة والاختلاف فيه يعني أمور قد تكون أعظم، وما دام أن هذا الذنب له فهو له وعليه، وهو أعظم من أن يحصل فرقة أو اختلاف تجر إلى سفك دماء وإراقة دماء وإثارة فوضى وإزالة أمن. هذا أمر ليس بالهين وهو معتبر في الشرع. وفي خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه في الصلاة في منى، كان في أول خلافته يقصر الصلاة على ما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أبي بكر، ثم عمر، ثم صدر من خلافة عثمان كان يقصر الصلاة، ثم أصبح بعد ذلك يتمها أيام الحج، يتمها.
ولعله اجتهد في هذا الأمر، لا ندري ما الذي جعله يعني يرى إتمام الصلاة، وكان ممن يحضر هذا ابن مسعود. فسئل ابن مسعود عن فعل عثمان وأنه خالف النبي صلى الله عليه وسلم وخالف أبي بكر وعمر، فقال والله الذي لا إله إلا هو لقد صليت مع رسول الله ومع أبي بكر ومع عمر وصدرا من خلافته يعني عثمان، وإنهم كانوا يقصرون وما أراه إلا خالف السنة ولكن الفرقة شر. فالذي منعه من الإنكار على عثمان ويعني إثارة الأمر هو خوف حصول الفرقة. فمسألة الاجتماع مطلب شرعي، مسألة الاجتماع مطلب شرعي، ويتجاوز عن بعض الأمور لحصول هذه المصلحة الشرعية وهي الاجتماع. كذلك يجوز الصلاة عند أهل السنة والجماعة على يعني خلف مجهول الحال أو مجهول العقيدة، ما دام أنه يصلي فإن شاء الله أنا من المسلمين ويصلى خلفه، ولا نذهب نمتحن الناس فيما قلوبهم وفي عقائدهم. ولذلك يأتيك شخص يقول هل يجوز أني أصلي مثلا خلف شخص لا أدري هل هو يدخن أو لا يدخن، وش عليك منه يدخن ولا ما يدخن يا أخي؟ ما دام أنه يصلي فهو مسلم، صل وراءه ولا تذهب تمتحن الناس في قلوبهم، لك الظاهر والقلوب إلى الله عز وجل. قال ولا ننزل أحد منهم جنة ولا نار ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق، يعني من أهل القبلة. وأيضا هو تكرار لكلام سبق. وأنا قلت لكم يعني أعتقد أن الطحاوي لا يكرر مثل هذا الأمر إلا وقد انكوى به، فيبدو أنه يكرر نقاط يرى أنها كانت يعني قائمة في عصره ولها تأثيره، ولذلك تجد أنه دائما كلما يعني وجد فرصة لإثارة هذه المسائل يثيرها من جديد، وإن كان سبقا تكلم عنها. قال ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق ما لم يظهر منهم شيء من ذلك ونذر سرائرهم إلى الله تعالى، أي أن الحكم يكون على الظاهر لا على البواطن والضمائر، فالضمائر لا يعلم ما فيها إلا الله، وهذا الحكم خاص بأهل القبلة لا بغيرهم. والمقصود بعدم الشهادة أي للمعين لا للجنس والنوع. يعني عندما نقول نحن لا نشهد لأحد لا بجنة ولا بنار، المقصود المعين وليس الجنس أو النوع. إيش معنى الجنس؟ أقول جنس الكافرين مثلا، الكافرين نقول الكفار فين؟ في النار. أو جنس الظالمين في النار، المؤمنين في الجنة. فلا إشكالية في الحكم على موضوع الجنس أو النوع، لكن الإشكالية في الحكم على المعين، على الشخص بعينه أنه في جنة أو في نار. قال ولا نرى السيف على أحد من أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا من وجب عليه السيف، أي ولا نرى الخروج بالسيف على الأمة المحمدية المجتمعة وتفريقها وتفريق تجمعها. يعني ما دام أن الأمة مجتمعة على الخير وتقيم الصلاة ويقام فيها الفرائض الأركان والواجبات، فلا يجوز لأحد مهما كان حاله حتى ولو كان صالحا، ما دام أن الأمة مجتمعة وتقام فيهم الصلاة ويقام فيهم الخير، فلا يجوز لأحد أن يخرج على هذا الوالي مثلا أو على هذه الأمة فيفرق كلمتها وجمعها ويثير الفرقة بينها. فإنه كما قال صلى الله عليه وسلم، طبعا لا شك أن الضحية سيكون هم هذه الأمة المسلمة، ولذا قال صلى الله عليه وسلم فإن كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، كما قال صلى الله عليه وسلم. قال إلا من وجب عليه السيف، هذا بيد ولي الأمر وليس بيد أحد من الناس أيا كان. يعني من استحق السيف، فمن الذي يقيم عليه السيف والحد؟ ولي الأمر الذي بايعته الأمة، بايعوا أهل الحل والعقد
ورضوا بأن يقيموه ليسوس دنياهم ويسوس أمور آخرتهم على شرع الله عز وجل. فهذا هو الذي من حقه أن يقيم السيف على من يرى ممن يستحق في حقه السيف. ما هو الشخص يأتي فينكر، هو يعني يذهب فينكر المنكر الذي يراه بيده وبسيفه، لا يملك هذا الأمر. ولو أن الأمر جعل في أيدي الناس لكان حال الناس فوضى. إذا كان كل واحد بيروح يغير مثلا المنكر بالسيف أو يغيره بيده لأصبح واقع الناس واقع مأساوي بكل ما تعنيه الكلمة. ولذلك لا يجعل في أيدي الناس، إنما يجعل في يد ولي الأمر. قال: ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا. طبعا هو يتكلم عن منهج أهل السنة والجماعة، ولذلك قال: ولا نرى، يعني أهل السنة لا يرون الخروج بالسيف، أي بالبغي عليهم، بالبغي على ولاة الأمور، أو بتشتيت الاجتماع تفريق الكلمة، أو باعتقاد الخروج أو اعتقاد جوازه، أو ذهاب مذهب من أجازه. كل هذه الأشياء أهل السنة والجماعة لا يرونها. وولي الأمر هو من انعقدت له بيعة من أهل الحل والعقد. ولي الأمر المقصود هنا بالولاية العظمى، فهو من انعقدت له بيعة من أهل الحل والعقد، يعني العلماء والوجهاء إذا بايعوا خلاص بايعوا عن الأمة. ليس صحيحا الواحد يجي يقول: والله أنا ما بايعت. أنت لا يعني ليس شرطا أنك تبايع، ما دام بايع أهل الحل والعقد في هذا البلد العلماء خلاص بيعتهم نافذة، وهي تعم كل من في هذا البلد، فليس لأحد أن يخرج عنها. طبعا يخالف في هذا المذهب، يخالف فيه أهل المعتزلة والخوارج الذين يرون أن الخروج على ولاة الأمر هو من الأمر المعروف والنهي عن المنكر، وهو من الواجبات، يعني يجيبونه. فإذا رأوا من الحاكم مثلا رأوا منه كبيرة من الكبائر، فإنهم يوجبون الخروج عليهم وقتالهم بالسيف. وهذا لا شك أنه خلاف نصوص الشرع، ونصوص الشرع على هذا يعني متواترة بعدم جواز الخروج عليهم، إلا إذا يعني رؤي منهم كفر صراح عليه من الله عز وجل برهان، فهذه المسألة هنا أخرى لوجود كفر. أما مجرد الذنوب والمعاصي والكبائر وهذه الأشياء فإن هذه لا تبيح بأي حال من الأحوال أن تراق الدماء لأجل مثل هذه الأمور. الكبيرة عليه ومآله إلى الله عز وجل، لكن مسألة سفك الدماء وتفريق الكلمة وشتات الأمة هذا ليس بالأمر الهين. ولذا قال صلى الله عليه وسلم: على المرء السمع والطاعة فيما أحب وفيما كره، إلا أن يؤمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. قال: ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم، ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة، بل ندعو لهم لأن في صلاحهم صلاح أمة وحفظ أمة، فالدعاء لهم أولى من الدعاء عليهم. ولذا قال الإمام أحمد رحمه الله: لو أعلم أن لي دعوة مستجابة لجعلتها للإمام. يقول: لو أدري إن الله عز وجل يتقبل مني دعوة لجعلتها للإمام، لأنه بصلاحه تصلح الأمة. قوله: ولا ننزع يدا من طاعتهم، لقوله صلى الله عليه وسلم: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليكره ما يأتي من معصية الله. اكره هذه المعصية اللي هو أتاها وأصابها، ولكن لا تنزع يدا من طاعته. وقال: ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة. قوله صلى الله عليه وسلم: من أطاع الأمير فقد أطاعني، ومن عصى الأمير فقد عصاني.
قال ما لم يأمروا بمعصية، وندعو لهم بالصلاح والمعافاة. ما لم يأمروا بمعصية، لأن الطاعة تكون في المعروف كما قال صلى الله عليه وسلم إنما الطاعة بالمعروف، فإن أمروا بمعصية فلا سمع ولا طاعة في هذه المعصية. ولا يعتبر عدم السمع والطاعة في امتثال المعصية خروج، هذا لا يعتبر خروج، إنما هو يعتبر امتثال لأمر الله عز وجل في عدم فعل هذه المعصية. قال وفي الحديث خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم، وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. ثم سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل له أفلا نقاتلهم، يعني هؤلاء الذين نبغضهم ويبغضوننا ونلعنهم ويلعنوننا. قال لا ما أقاموا فيكم الصلاة، لا ما أقاموا فيكم الصلاة. ألا من ولي عليه وال فرآه يأتي شيئا من معصية فليكره ما يأتي من معصية الله ولا ينزعن يدا من طاعة، ولا ينزعن يدا من طاعة. من المسائل المتعلقة بهذا الباب مسألة بما يكون الخروج على ولي الأمر، متى يسمى الخروج خروجا على ولي الأمر. للخروج صورتان ذكرها العلماء، وبعضهم ذكر صورة ثالثة لكنها في الحقيقة لا تعد من الخروج بأي حال من الأحوال، ولا يسندها دليل لا من يعني الشرع ولا من غيره. الصورة الأولى يكون الخروج بعدم البيعة واعتقاد وجوب الخروج عليه أو تسريع الخروج عليه. الصورة الثانية الذين يخرجون على الإمام بسيوفهم ويجتمعون في مكان ويطالبون مثلا بخلع الإمام أو تبديله أو إحداث فتنة يقتل بها ولي الأمر، أي الخروج عليه يكون بالعمل، يعني يعملون أعمالا تؤدي في النهاية إلى الخروج على مثل هذا الإمام. وهذا الأمر لا شك أن فيه يعني شر مستطير على الأمة. هناك من ذكر موضوع الخروج بالقول، والخروج بالقول لا يعد خروجا، ولا يوجد ما ينص عليه أنه يعتبر من الخروج. إنما هذه الصورتان تقريبا هي الصور التي يعني يجمع عليها أهل السنة. قال ونتبع السنة والجماعة ونجتنب الشذوذ والخلاف والفرقة. ونتبع السنة والجماعة أي منهج أهل السنة والجماعة، ونجتنب الشذوذ أي في الرأي والخروج عن الجماعة، والخلاف المؤدي للفرقة، ولذا قال والخلاف والفرقة أي الخلاف، نجتنب الخلاف الذي قد يؤدي إلى الفرقة. قال ونحب أهل العدل والأمانة، العدل في العلم والإيمان، في العلم والعمل، العدل المقصود به في العلم والعمل. ونبغض أهل الجور أي الظلم والخيانة، وهما متقابلان، العدل يقابله الظلم والأمانة يقابلها الخيانة، فنحن نحب أهل العدل والأمانة ونبغض أهل الظلم والخيانة. ونقول الله أعلم فيما اشتبه علينا علمه، أي فيما اشتبه علينا سواء في مسألة الدليل أو المدلول. يعني إذا اشتبه علينا أمر من الأمور في مسألة الاستدلال له أو في مسألة المدلول هل هو هذا أم غيره، فإن الإنسان يعيد العلم فيه إلى الله، فيقول الله أعلم لا أدري، وهذا ليس فيه حرج. بل أهل السنة والجماعة كثيرا ما تجد يعني علماءهم يعيدون فيه العلم إلى الله عز وجل في بعض المسائل، وليس شرطا أن الإنسان كلما سئل عن شيء أجاب فيه. والإمام مالك رحمه الله سئل في 40 مسألة فأجاب عن 40 واعتذر فيها عن الباقي، حتى قال سائله قطعت لك الفيافي والمسافات ثم تقول الله أعلم. قال ارجع إلى الذين أرسلوا معك هذه الأسئلة وهذه يعني الأمور، قال ارجع إليهم وقل لهم إن الشافعي إن الإمام مالك يقول لا يدري الله أعلم. وهذا من تعظيم الله عز وجل
وتعظيم رسوله صلى الله عليه وسلم وتعظيم الشرع أن يقول الإنسان فيما لا يعلم الله أعلم، والله يقول ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وتتعجب حقيقة في هذا الزمن من مسألة الجرأة على الفتيا. الجرأة على الفتيا يتجرأ الإنسان يعني عليها وكأنما الأمر سهلا، وأنت عندما تفتي فإنما أنت توقع عن الله أن هذا حلال أو أنه حرام. فليس الأمر بالأمر الهين أن الإنسان يعني يفتي، ولا يعني هذا أن الإنسان لا يفتي فيما يعلم، لا، إذا علمت الأمر في المسألة وعلمت أنه هو مراد الله مراد رسوله صلى الله عليه وسلم وأقمت على ذلك برهانا ودليلا فلا حرج أنك تخبر الناس بما تعلم. رب يعني قال بلغوا عني ولو آية، بلغوا عني ولو آية، كونك تحمل آية تبلغها للناس هذا من العلم الذي أنت تحمله وتبلغه. لكن إن يتجرأ الإنسان أن يفتي في كل صغيرة وكبيرة هذا شيء عجيب. حتى في بعض البرامج أحيانا عندما تتابعها ويسأل يعني من في هذه البرامج لا تجد أحد منهم يقول الله أعلم، كل ما سئل فيه يجيب، كل ما سئل فيه يجيب. هذا شيء عجيب حقيقة. ولذلك الشيخ عبد العزيز بن باز عليه رحمة الله يعني وإذا راجعتم فتاوى ستجدون كثيرا ما كان يقول الله أعلم. المسألة تحتاج إلى تأمل، لعلي أتأملها، ما هناك مشكلة، إنما المشكلة أن الإنسان يوقع عن الله في أن هذا حلال أو أنه إيش أو أنه حرام. ثم قد تسأل من شخص لا يعرفك فتفتيه في قول ليس هو الحق، ثم يأخذ فتواك فيعمل بها وينقلها إلى غيرك فيعملون بها وتأخذ وزرها إلى يوم القيامة، ولن تتمكن من أن تجده فتغير ما قلت له سابقا. فالإنسان يعني يتورع في مثل هذه الأمور ويحذر، والأمور التي لا يعلمها يقول لا أعلمها، وما اشتبه عليه فيرده إلى الله وإلى رسوله وإلى أهل العلم ممن يعلمون هذه المسائل ويدركون مغازيها. قال ونرى المسح على الخفين في السفر والحضر كما جاء في الأثر. هذه من المسائل الفقهية لكنها تثار في العقيدة لأن لها ارتباط بالخوارج والشيعة، بالخوارج والشيعة الرافضة الذين لا يرون جواز المسح بل لا يرون عدم جوازه بل حرمته. فأصبح يعني من الأمور المعروفة عن أهل السنة والجماعة يعني أنهم يخالفون الشيعة والخوارج في مثل هذه القضية، فجعلت من مسائل العقيدة، وإلا فهي إلى الفقه أقرب. ولكونها هذه المسألة أصبحت من الفروق التي يفرق بها بين أهل السنة وغيرهم من الفرق كما قلنا الخوارج ورافضة أو الشيعة الرافضة الذين لا يرون جواز المسح على الخفين لا في السفر ولا في الحضر. وإلا فجواز المسح يعني منصوص عليه في نصوص كثيرة، منها حديث المغيرة بن شعبة قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال صلى الله عليه وسلم دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين فمسح عليهما، وغيرها من النصوص التي تدل على جواز المسح. لكن هؤلاء يعني لا يستدلون بأدلة الشرع، إنما يستدلون بعقولهم. قال والحج والجهاد ماضيان مع أولي الأمر من المسلمين، ذلك لأن الحج فيه اجتماع والجهاد فيه اجتماع، ولا يحصل هذا الاجتماع إلا مع من يسوسه ويقوده من ولاة الأمر، فهما عبادتان جليلتان لا يصلح الناس فيهما إلا بأمير يسير فيهما الأمور، وإلا لو لم يكن هناك أمير لكانت الأمور فوضى. وقد خالف في هذا الأصل الخوارج والروافض أيضا، خالفوا في هذه المسألة، فهم لا يرون إقامة الحج ولا الجهاد خلف من لا يماثلهم كما قلنا في العقيدة، أو خلف من لا يرون أنه بر، أو خلف من لا يعلمون من قلبه الصلاح والتقى. فهذا هو منهجهم الخوارج، فلا بد أن يكون الإمام برا تقيا صالحا حتى تقوم هذه الأمور عندهم، طبعا عند الخوارج والرافضة.
وأما الروافض فإنهم لا يرون أصلا الحج والجهاد إلا مع الإمام المعصوم إذا خرج، وإلا يعني هم لا يرون أصلا ما يفعلونه في كل سنة ليس اعتقادا فيهم بوجوب الحج إلى مكة، إنما هو فقط من التشغيب على الناس من جهة، ومن جهة أخرى ذر الرماد في عيون المسلمين حتى يظن بأن هؤلاء مسلمين، وإلا معتقدهم واضح في مسألة الحج، وأن الحج لا يكون إلا خلف إمامهم المعصوم الذي سيخرج في آخر الزمان. قال: والحج والجهاد ماضيان مع أولي الأمر من المسلمين برهم وفاجرهم إلى قيام الساعة، أي إلى قرب قيام الساعة، أي إلى قرب قيام الساعة، لأن المعلوم أن يعني الإسلام سينتهي شأنه وشأن المسلمين قبل قيام الساعة، قبل قيام الساعة، بمعنى أن الساعة لن تقوم إلا على شرار الخلق، على شرار الخلق. وقبلها كما جاء في الحديث أنه يأتي ريح أو قال رياح مسها مس الحرير تنزع روح كل من في قلبه ذرة من إيمان، قال: فلا يبقى إلا شرار الخلق فعليهم تقوم الساعة، فعليهم تقوم الساعة. فالمراد إلى قيام الساعة أي إلى قرب قيام الساعة يبقى هذا المنهج إلى أن تخرج أرواح المؤمنين من أبدانهم، لا يبطلهما شيء ولا ينقضهما، أي هذا الأصول وهذه المسائل باقية إلى أن تخرج أرواح المؤمنين من أجسادهم قبل قيام الساعة. قال: ونؤمن بالكرام الكاتبين أي الملائكة، فإن الله قد جعلهم علينا حافظين. ولعله يتكلم عن الملائكة الذين يكتبون أعمال العباد، سواء الذين يكونون مع الإنسان ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، أو غيرهم ممن يكتب مثلا في يوم الجمعة الذي يكون على باب المسجد، يكتب كل من دخل ويكتب الساعة التي دخل فيها، حتى إذا صعد الخطيب على المنبر أغلق صحيفته أو كتابه ثم دخل يستمع الخطبة. كل هؤلاء قد يكونوا مقصودين بمسألة الكرام الكاتبين. والله عز وجل قال: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون، أي حافظين أعمالكم فلا يغادرون صغيرة وكبيرة دون أن يكتبوها، كاتبين يعلمون ما تفعلون، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، رقيب وقوي ما يفوت شيء، كل شيء يكتب. قال: ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين، أي نؤمن بأنه حق وأن الموت حق. وملك الموت قلنا هو ملك من الملائكة الذين أوكل إليهم مسألة قبض أرواح الخلائق. وسبق أن ذكرنا أنه يطلق عليهم عزرائيل، وقلنا أن عزرائيل ليس من الأسماء التي وردت لا في الكتاب ولا في السنة، ولكنها وردت عند بني إسرائيل، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. ولذلك تجد بعض أهل العلم يطلق أحيانا على ملك الموت قوله عزرائيل لا حرج، يعني لا يترتب عليه شيء. قال: ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين، نؤمن بأنه مأمور من الله عز وجل، وأنه حق، وأنه موجود له وجوده فهو من الملائكة، وأن الموت حق. وملك الموت لأنه ورد في القرآن نصوص تدل على أن هناك من هو موكل بنزع الأرواح، أحيانا النص يسند إلى ملك وأحيانا يسند إلى عدد من الملائكة. فملك الموت هو ملك وتحته جند يعني يعينونه في تنفيذ هذه المهمة التي أوكلها الله عز وجل إليها. ولذا يقول: ولو ترى إذ الملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون. فهؤلاء الملائكة يندرج شأنهم وحالهم فيما يظهر النصوص تحت هذا الملك الذي يسير أمورهم، والله تعالى أعلم. قال: وبعذاب القبر لمن كان له أهلا، أي نؤمن بعذاب القبر وأنه كائن لمن كان له أهلا، أي المكلف.
فإن من لم يكن مكلفا فإنه لا يعذب في قبره ولا يعني يفتن في قبره، غير مثل المجنون مثلا، مثل الصغير، هذا غير مكلف، فهؤلاء ليسوا أهلا إلى أن يعذبوا في قبورهم. وسبب إرادة لهذه المسألة والتي قبلها أي عذاب القبر إنكار المعتزلة والجهمية والفلاسفة وأهل الكلام، إنكارهم لعذاب القبر ونعيمه. وسبب الإنكار عقلي، ولا ما عندهم أي مستند شرعي، لكن الإنكار عندهم عقلي، يقولون ما هذا الأمور لا تقاس، الأمور يعني ما لو فتحنا القبر وجدنا هذا الإنسان الميت تحول إلى رميم، فكيف يعني يعذب في قبره وكيف ينعم في قبره؟ ولا يعلم هؤلاء أن هذه المسألة ليست خاضعة لمقاييس البشر، فهي من المسائل الغيبية التي نص عليها القرآن والسنة وصح بها الحديث، فيجب الإيمان بها سواء استوعبتها بعقلك أو لم تستوعبها بعقلك. فأمور الغيب كلها يا إخوة لا تخضع لأمور المسائل العقول. يعني شوف، من مات فقد قامت قيامته، كل ما هو متعلق بالقيامة ترى لا يخضع للمقاييس العقلية بأي حال من الأحوال، حتى علامات الساعة الكبرى، الدجال، وسيأتي معنا ربما إشارة إليه، الدجال، يأجوج ومأجوج، نزول عيسى، هذه خروج الشمس من مغربها، خروج الدابة، هذه ما تخضع للمقاييس العقلية، واضح، تخضع للنص الشرعي الذي أخبر بها، وإلا فكل شيء مختلف عما يعهده الناس. لذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم مثلا عن الدجال أنه يبقى في الأرض 40 على الحقيقة، قال يوم كسنة، ويوم كشهر، ويوم كأسبوع، وسائر أيامه كأيامكم هذه. وهذا حقيقي، لأن الصحابة سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا يا طيب اليوم الذي كالسنة كيف نصلي فيه؟ قالوا اقدروا له قدره، إذا معناته أن فعلا سيكون هناك يوم كسنة، إذا الأمر لم يعد خاضع لمقاييس البشر ولا لحساباتهم. فأمور القبر والعلامات الساعة والبعث والآخرة والخلاص، العقل هنا معطل فيها، الواقع شيء آخر. ولذلك هؤلاء سبب إنكارهم عدم قناعتهم بعقولهم في مثل هذه الأمور، وإلا فقد صح بها النص القرآني وصحت بها أيضا نصوص السنة، لكن المجال ليس مجال أن نسرد الأحاديث الصحيحة في هذا الباب. قال وسؤال منكر ونكير، أو المنكر والنكير كلاهما ورد، منكر ونكير أو المنكر والنكير. سؤال منكر ونكير في قبره عن ربه ودينه ونبيه. وسؤال منكر ونكير هو فتنة القبر التي تحصل للميت في قبره. وهناك مسائل كثيرة في مسألة هل فتنة القبر عامة لسائر الأمم أم أنها خاصة؟ والسبب في يعني كونها هل هي عامة أو خاصة، السبب في ذلك مسألة المنافقين ومسألة الكافرين. فأما المنافقين فلا يوجد نفاق إلا في هذه الأمة، يعني لم يوجد نفاق في الأمم السابقة. كان الشأن في الأمم السابقة إما إسلام فيسلموا، وإما أن يأتيهم العذاب فيستأصل شأفتهم، ما في شيء وسط. بالنسبة لهذه الأمة لا، وجد فيها الإيمان، وجد فيها النفاق. والذي جاء في الحديث قوله وأما المرتاب أو الشاك أو المنافق، كل هذه وردت. فقالوا هذه الأمة ويوجد فيها نفاق، والأمم السابقة لا نفاق فيها، فما يحتاج إلى أن يسأل عن إيش؟ عن ربه ودينه. أما المؤمن فقد أقام الحجة على نفسه بالإيمان، وأما الكافر فهو كافر لا يحتاج إلى أن يسأل عن هذه الأمور أصلا. هذه مسألة خلافية وهي مطروحة وفيها كلام كثير، لكن الذي يظهر والله تعالى أعلم أن فتنة القبر أنها عامة للمؤمن والمنافق والكافر، لأنها وردت النص على الثلاثة. وأما المؤمن، وفي رواية أنه قال وأما الشاك، وأما المرتاب، وفي رواية أنه قال وأما الكافر، فكلها وردت. فعلى هذا فإن الفتنة تشمل الثلاثة، المؤمن والمنافق والكافر.
يبقى هل هي عامة لسائر الأمم أم أننا خاصة بهذه الأمة؟ أيضا الذي يظهر والله تعالى أعلم أنها خاصة لجميع الأمم، لأن الأمر متحقق فيه مثل ما هو متحقق فما دام أن الكافر يسأل يفتن في قبره في أمتنا، والمؤمن يسأل كذلك، يسأل المؤمن والكافر في الأمم السابقة، والله تعالى أعلم. قال وسؤال منكر ونكير، أو المنكر والنكير في قبره عن ربه ودينه ونبيه. أيضا طبعا مسألة الفتنة تابعة لمسألة العذاب والنعيم في قضية الإنكار عند هؤلاء. قال نؤمن بهذه الأشياء على ما جاءت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة رضوان الله عليهم، أي نؤمن بالأخبار الصحيحة عن هؤلاء فيما يتعلق بمسألة عذاب القبر ونعيمه وفتنة القبر. قال والقبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. هذا مصداق حديث النبي صلى الله عليه وسلم، قال القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. يعني الإنسان الذي يكون في قبره إن كان روضة من رياض الجنة فهو ينعم حتى يدخل الجنة، وإن كانت حفرة من حفر النار فهو يعذب حتى يدخل النار. وقد دل القرآن على ذلك، من أدلة القرآن على العذاب مثلا قوله تبارك وتعالى عن آل فرعون، قال النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخل آل فرعون أشد العذاب. إذن فين كانوا يعرضون عليها غدوا وعشيا؟ في قبورهم، هذا دليل أنهم يعذبون. وإذا قالوا ويوم تقوم الساعة أدخل آل فرعون أشد العذاب، إذن وعند قيام الساعة يدخلون النار. إذن فهم كانوا يعذبون في قبورهم كونها حفر من حفر النيران، وإذا قامت الساعة أدخلهم الله عز وجل النيران. أيضا مما يدل على ما سبق مما يتعلق بفتنة القبر وكونه روضة أيضا من رياض الجنة أو أنه حفرة من حفر النيران، حديث البراء بن عازب، ولعلكم تراجعون الحديث الطويل فيما يتعلق بهذه المسألة. قال ونؤمن بالبعث وجزاء الأعمال يوم القيامة، أي نؤمن بالبعث والمجازاة على الأعمال، أي مجازاة المحسن على عمله ومجازاة المقصر على عمله. ونؤمن أيضا بالعرض، العرض يوم القيامة، أي أن الكفار أو الناس يوم القيامة يعرضون على ربهم وتعرض عليهم أيضا أعمالهم، فهو عرضان، يعرضون على ربهم وتعرض عليهم أعمالهم. فنؤمن بهذا كله، وكل ذلك دلت عليه النصوص. وهذا يتم يعني هذا العرض يا إخوة والحساب، قال وقراءة الكتاب والثواب، هذا كله يتم في سرعة، يتم في سرعة خاطفة، وهذا ليس من عندي، هذا بنص القرآن. ولذلك قال سبحانه وتعالى وهو أسرع الحاسبين. فهذه الأمور الحساب طبعا هو الإطالة فيما جاءت النصوص في الإطالة فيما يتعلق بمسألة المحشر والاجتماع في العرصات. فإذا بدأ الحساب حصل الحساب بسرعة، يحصل الحساب بسرعة لقوله وهو أسرع الحاسبين. والثواب والعقاب يكون بعد الميزان، بعد أن يعني يوزن ما جاء الشرع بوزنه. وقد جاء الشرع بثلاثة أمور توزن، فدل الشرع على أن الإنسان يوزن ويوزن عمله وتوزن صحائفه. كل هذه الأشياء دل النص على أنها توزن. بعد ذلك يكون الثواب والعقاب. والميزان في قوله والعقاب والصراط والميزان، طبعا الصراط معلوم هو الجسر المضروب على متن جهنم، وهو الذي قال الله عز وجل عنه في سورة طه قال وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. وهذه الآية تدل على أن الجميع سيمرون من على هذا الجسر، الجميع سيمرون، لقوله وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضية. فالجميع يمرون من على هذا الجسر، وهو آخر محل للتمحيص أو آخر محل لمسألة الفرقان.
وإلا فبعده تمحيص، لكن هذا آخر محل للفرقان بين المؤمنين وغيرهم، فلا يجاوزه مؤمن فلا يجاوزه كافر ولا يجاوزه مؤمن أبدا، إنما يعني يسقطون من عليه في نار جهنم، نسأل الله يجيرنا وإياكم. وقد قال ابن مسعود عندما قرأ هذه الآية وإن منكم إلا واردها قال أيقنا بالورود فيا ليت شعري كيف لنا بالصدور، يعني كيف لنا أن نصدر من هذا الصراط ونخرج منه سالمين. والميزان في قوله والميزان، الميزان هو ميزان حقيقي، لا كما تقول معتزلة أن المراد به العدل، بل هو ميزان حقيقي له كفتان. وما جاء في مسألة أن له لسان هذه مسألة لا أعرف لها دليلا، ما أعرف أن مسألة أن له لسان أن له دليل، وإن كان الميزان أصلا يعتبر أن له لسان، يعني حتى الموازين المعروفة هذه يكون له لسان، وهي تكون في الوسط هذه تسمى لسان. لكن على كل حال الميزان الرباني هو ميزان حقيقي توزن فيه، وهو ميزان له تحسس خاص، بدليل حديث صاحب البطاقة الذي رجحت بطاقته بسجلات من الذنوب والمعاصي، مما يدلك على أن هذا الميزان له تحسس خاص يختلف عن الموازين الأخرى التي قد يتصورها الخلق. فهو ميزان له كفتان يوزن فيه كما قلنا العبد والعمل والصحف كما دل على ذلك النصوص. نختم حتى لا نطيل عليكم، نختم بكيفية ترتيب الأحداث يوم القيامة على وفق النصوص، والله تعالى أعلم، فنحن لا نجزم بشيء، لكن من خلال استقراء النصوص يمكن أن يقال أن الأحداث تكون كالتالي، وهو كما ذكر المحققون من أهل العلم. أولا البعث، ثم الحشر، ويطول قيام الناس فيه. وقد ذكر أن الحوض يرفع للناس وهم في المحشر، وهم في المحشر. وقالوا هذا هو سبب رد كثير من الناس ممن يرد الحوض ممن هو ينتسب للنبي صلى الله عليه وسلم، فتقول الملائكة أنك لا تدري ماذا أحدثوا بعدك، لقد ارتدوا، أو قال لقد غيروا وبدلوا. فعلى هذا فيكون موضع الحوض يكون في أرض المحشر، ويكون هذا قبل الشفاعة، ثم تكون الشفاعة بعد القيام الطويل في أرض المحشر، لأن القيام الطويل في نوع من التمحيص. ثم يكون بعدها العرض بنوعيه، ثم الحساب، ثم تطاير الصحف من الحساب الأول، ثم قراءة الكتاب، كل هذا منصوص عليه في كتاب الله عز وجل، ثم الميزان، ثم ينقسم الناس إلى أزواج وأشكال، وتقام الألوية، لكل نبي لواء، وقال ليتبع كل منكم ما كان يعبد، فاللي يعبد الشمس يمشي وراءها، واللي يعبد عيسى وراءه، وهكذا، يعني كل يتبع ما كان يعبد، إلا أن عيسى يتبرأ من مسألة أنه رضي بفعل قومه من بعده، وقد نص على ذلك في سورة سورة المائدة. نعم. قال ثم ينقسم الناس إلى أزواج وأشكال، وتقام الألوية لكل نبي لواء، ثم الظلمة التي ذكرت في بعض النصوص التي تسبق الصراط، ثم الصراط بعد ذلك، ثم النار أو الجنة. قيل النار قبل الجنة لأن النار قبل الجنة. الأعراف يا شيخ قبل الصراط. شوف الأعراف هذه مسألة مختلف فيها كثير يعني، والمقصود بها، ولذلك ما أشرت لها. الراجح أنها قبل لا مفهوم الأعراف فيه خلاف كبير، يعني حتى أذكر أن ابن القيم وغيره ذكر فيها أكثر من 27 قول، فليست محسومة أن أهل الأعراف هم الذين استوت حسناتهم وسيئاتهم، لا، الموضوع فيه خلاف كبير، ولا نجزم بهذا القول ولا ننكره، لكن لأن النص ليس واضحا في هذه المسألة. لكن المقصود أن النار ما دام أن الصراط على جهنم، وبعدها فيكون بعدها الجنة، فالنار
قبل الجنة، ثم بعد ذلك الجنة. من جاوز الصراط دخل الجنة وإن تأخر. وقد ثبت أن هناك القنطرة التي وهي كما قال شيخ الإسلام تيمية قال وهي صراط آخر للمؤمنين بعد الصراط الأول. وإن كان هذا الصراط اللي هو الآخر للمؤمنين هو مجرد يحصل فيه تمحيص ثم دخول الجنة، لأنه باقي في أشياء في النفوس لم تنتهي، ولا بد أن يصف ما في النفوس قبل دخول الجنة. فجاء في بعض الآثار أن هذا يأتي وقد سب هذا وقد شتم هذا، ويأتي يقول يا ربي فلان قتلني سله فيما قتلني. يعني كل هؤلاء يأتون يطلبون بحقوقهم في هذه القنطرة. واختلفت أيضا النصوص في مسألة كيف يحكم بين هؤلاء. فمنهم من وردت النصوص بأنه يمكن من قتل من قتله ثم يحيي الله عز وجل وقال خذ بيد صاحبك إلى الجنة. ولذلك جاء في الحديث إن الله لا يعجب من رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما يدخل الجنة. وفي بعض الآثار أن هذا الذي جاء يطالب بدمه وحقه أنه يفتح له نافذة إلى الجنة ويرفع له متاع في الجنة ونعيم في الجنة، فيقول يا ربي لمن هذا؟ فيقال هذا لمن عفى عن أخيه، فيقول فأشهدك أني قد عفوت عنه، فيقول خذ بيده وادخلا الجنة. هذا من التمحيص. أيضا لعله يكون في هذه المرحلة عاد الله أعلم هو أو قبلها مسألة أن الله عز وجل يقتص حتى للشاة الجلحاء من الشاة القرناء، فيجعل للجلحاء قرون فتنطح الشاة التي كانت جلحاء أو جماء، ثم يقول الله عز وجل كوني ترابا. فهذا عندما يراها الكفار وهم يعذبون ويتحول إلى تراب، هذا يكون لسبب قول الكفار يا ليتني كنت ترابا. وبالنسبة لأهل الأعراف إن صح فيهم التفسير بأن المقصود بهم الذين استوت حسناتهم وسيئاتهم، فهم يجاوزون الصراط والأمر محسوم في شأنهم أنهم من أهل الجنة، لكنهم يتأخرون في دخول الجنة، وهم على يعني مكان مشرف يشرفون فيه على أهل الجنة ويشرفون على أهل النار، ويخاطبون هؤلاء ويخاطبون هؤلاء، والله تعالى أعلم. نقف عند هذا ونستكمل إن شاء الله غدا، وعسى الله ييسر لنا أن نختم في يوم غد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.